الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل شاورما فراخ وهنعملها كريبات. ماشي؟ معانا الفلفل الأخضر وطماطم وفلفل ألوان وبصلتين والبانيه. بس عملوا فيا حركة النهارده. أنا بجيب البانيه من عند الراجل أقول له قطعهولي شاورما، ما قطعهوش. شريف قاعد فاضي وأنا مش فاضية، راح أدنجل عليه أشوف هيرضى يقطعهولي ولا لأ وهو قاعد. مش فاضية. ايه هنعمل ايه؟ هتقطعه وأنت قاعد. اقطع البانيه؟ انا اقطع البانيه؟ معلش ايه المشكلة؟ ساعدني. قطعه بس حتت صغيرة والنبي يشفيكوا لنا، عشان أنا لسه رايحة أقطع فلفل وبصل وقوطة وأنتوا جعانين. أفتحهم لك؟ اه حبيبي سيكو ده. ماشي. هقطع حتت صغيرة زي الشاورما كده. كيلو ونص يعني لوحدي؟ معلش. حتت صغيرة؟ صغر عشان نعمل التحدي بقى بتاع الكريب. لا ده النهارده اخلص طاري النهارده. ماشي، فكر لنا بقى في عقاب. هروح اقطع بقية الحاجة واسيبكم مع الشيف يقطع البانيه. واحد كريب بالشطة. ده انت يومك اخضر معايا النهارده. عشان انت جبت البانيه مش متقطع ولا اتدبست فيه يا جماعه. يا نهار ابيض يا جدعان، ما اعرفش اقطع انا. بقول لك انت عايزه البانيه حتت صغيره؟ ايوه شاورما، بانيه شاورما. يعني مش صغيره قوي. لا حتت صغيرة. ماشي. خلي بالك بس لا تتعور. لا يا ما تقدرش. لا لا. انا كده خلصت، قطعت القوطه وقطعت الفلفل وقطعت البصل وتبلته. طبعا انتوا عارفين انا بعمله ازاي. كمون وفلفل اسمر وبابريكيو وبهارات وبدعكم في البصل. احطها على البوتاجاز. انا بعملها بالزيت زي ما احنا قايلين، عشان لو بردت ولا حاجه تبقاش مدهنه. وما بكترش، بحط حوالي معلقتين زيت واقلبه. هقلبه واسيبه بقى واروح اشوف شريف خلص خلاص يا بابا بدأت كده. طب يلا، انا كده خلصت. حطيت البصل على البوتاجاز. خلاص يا وهي قطعته ازاي اهو. عشان الحته تبقى حلوه في الكريبايه. ماشي. تبقى باينه. ماشي واحنا هنعمل زي بتوع المحلات، ده بيتي. ماشي يا عم شريف. وغسلت البانيه وصفيته. هضيفه على البصلات. واشوح، افضل اقلب فيه لحد ما البانيه لونه يغير كده. البانيه اهو لونه غير معايا مع البصلايه. مش هقول لكم على الريحه بقى يا جماعه. هي البصلايه اصلا لما بتتعمل بالتوابل تبقى ريحتها جامده قوي على البوتاجاز. احط القوطه وهغطي عليها بقى واسيبها القوطه بتاعتها تدبل معاها كده والبانيه يستوي، عشان في الاخر احط الفلفل كده اهو. هغطي عليها بقى لحد ما القوطه بتاعتها تتسبك عشان نحط لها الفلفل. كده البانيه اهو استوى معايا ونشفته خالص من الميه عشان الكريم. هضيف بقى عليه الفلفل.
نجيب الفلفل واضيفه. انا بضيف حبه حبه واقلبه وبعد كده ارجع اضيف تاني. معلش اعذروني بقى، المصوراتي بتاعي بيجيب حاجه من تحت. حط بقيه الفلفل. كده شكل الشاورما بتاعتي بعد ما خلصت اهي. اهي ناشفه خالص، ناشفه مفيهاش اي دمعه ولا اي ميه. اهي انا لسه اصلا فاتحه عليها البوتاجاز بس مغطيه عليها قوي عشان تنشف خالص وما تبوظش الكريب معايا. انتظروني بقى في التحدي، هيبقى جامد قوي. والعقاب مش هقول لكم، خليه في الفيديو بتاع التحدي. شكل الشاورما وادي الكريب معايا. هفرد الكريبايه، هوريكم بقى بتعملوا تلفوا الشاورما ازاي في البيت. تفردي الكريبايه وتضيفي شويه الشاورما. لو انت عايزه تضيفي موتزاريلا بقى، كاتشب، مايونيز، ضيفي. وهفرده كده على شكل مثلث، بس سيبي الطروف اهو. اعمله على شكل مثلث كده. مش انا اختي حبيبتي. وكده خليتها على شكل مثلث اهي. اجي بقى هقول لك بقى تعملي ايه. كده انت عندك مثلث واثنين وثلاثه واربعه. حاجه اعمل كده، شايفه؟ قصيت الحته دي بس في الكريبايه، هعمل دي كده. بصي معايا اللفه ازاي. انتي بقى لو عايزه تلفيه مبروك لفيه. انا بوريكي اللفه بتاعت المحلات. هو على قدي مش زي بتاع المحلات، بس بيطلع والله كانه في بتاع المحل بالظبط. ادي اللفه جت مكعبره شويه. لا مش كده. معانا البانيه وادي الكريبايه اهي. هفرشها على صينيه. بصوا بقى طريقه لفه جديده تانية. معانا برضو الشاورما ومعانا الكريبايه. هقص الكريبايه كده من النص لحد نصها، وهبتدي الفها لان الكريب كبير معايا ومش عارفه اظبطه بالشاورما. هبتدي الفها الحجم اللي احنا عايزينه. وكده اسهل بكتير بصراحه. اهي كده انا لفيتها. هفتحها كده واحط بقى الحشو جواها. يعني انا عملت لكم بقى الطريقتين، كل واحد الطريقه اللي تريحه وافضل. كده انا لفيت اهو الكريب بتاعي. تعالوا بقى نشوف الخطوه التانية. الطاسه دي بتاعت الفرن هي اللي فاضله. احط عليها نقطه زيت، نقطه صغيره خالص مش كتير. مفيشها في ثانيه كده.
صينيه زي صينيه الجريل كنت هقول، ومطيه عليها خالص خالص خالص. هجيب بقى كريبايه كريبايه واحطها عليها وادوس عليها جامد. كده انا قفلت الكريبايه عشان ما تفكش. هطلعها بقى على صينيه محضره وايه، حته ورق فويل، واجيب واحده تانية احطها، احط بقى واحده تانية تتعمل واروح الف دي.